السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير. اليوم الدرس ديالنا هو ديال الاورتوغراف في نفس المستوى، مستوى الرابع الابتدائي. اثنين درنا غرامير البارح، كونجيغيزون، واخا البارح ما تلاحظتش لا فيديو، هي الفيديو واجده ولكن اليوتيوب كيعطل. واليوم اورتوغراف. دونك هنايا عندنا الاورتوغراف. هذا الدرس ساهل، ما فيش بزاف ديال التعقيدات. les féminins des noms honneurs، يعني الاسماء اللي كينتهيو ب EUR اشنا هو المؤنث ديالهم، الفيمينان ديالهم، كيفاش كنديروه. يعني اي كلمه عندنا ب EUR لا غنديروا الفيمينان ديالها، كيفاش غنديروا ليها. غادي نشوفوا كلكو فراز وغادي نتعرفوا على كلكو مو اللي فيهم هاد EUR. Bon, le conducteur du bus s'arrête devant l'entrée du parc. Les voyageurs descendent et se dirigent vers l'entrée. Un animateur les accueille et leur explique comment respecter les arbres et les fleurs. Dans un coin, un vendeur de souvenirs présente sa marchandise. Hénaïa, on va mettre en évidence et on va identifier les noms اللي كينتهيو ب EUR. هنا عندنا كلهم en rouge: conducteur, voyageur, animateur, vendeur. شنو كنلاحظوا في هاد الكلمات؟ كلهم كينتهيو ب EUR. لي voyageurs درنا ان اس في الاخر حيت بلوريال. هادو اش كنلاحظوا في هادو كاملين؟ Ce sont tous des noms de métiers. Tous ces mots se terminent par heure. يعني إلا شفنا ان فوندور، هادو الأغلبية ديال هاد الأسماء كيكونوا مهن، يعني خدامي. يعني كوندكتور هو سائق، فواياجور مسافر، هذا ماشي مهنة ولكن الأغلبية. انيماتور منشط، فوندور بائع. عندنا بزاف ديال الاسماء اللي كينتهيو ب EUR كيكونوا اغلبيه ديالهم اسماء ديال المهن. يعني المهن اللي عندنا بحال دابا انستيتوتور، معلم. هاد انستيتوتور الفيمينان ديالو غادي نكتشفوه من بعد. يعني كيكونوا دو كاتيجوري. هاد الكوندكتور ما غاديش نقولوا كوندكتوز، غنقولوا كوندكتريس. voyageur غنقولوا voyageuse. هنايا على سبيل المثال، هنايا راه درتهم هنايا الفيمينان ديالهم: conducteur conductrice, voyageur voyageuse, animatrice animateur, vendeuse vendeur. On remarque que le féminin des mots peut être is ou euse. هذه اول ملاحظه بعدا. يعني هاد الاسماء كاينين اللي كنديروا فيهم اوز اللي هي EUSE، وكاينين اللي كنديروا فيهم فيمينان ديالهم ICE. هادو كلهم اغلبيه ديالهم كيكونوا مهن، ميتيي. نشوفوا ديابوزيتيف الاخرى شنو فيها. نشوفوا القاعده. En général, les noms masculins honneurs forment leur féminin honneuse. Exemple: un chanteur, une chanteuse, un coiffeur, une coiffeuse. وكاينين لا كاتيجوري الاخرى، يعني الفئه الاخرى. certains noms masculins honneurs forment leur féminin en ris. Exemple: un acteur, une actrice, un facteur, une factrice. يعني عندنا هنايا جوج ديال الفئات. كاينين الكلمات اللي كنديروا فيهم EUSE اللي هي اوز، بحال دابا فواياجوز، شونتوز، كوافوز. والاخرين اكتور، ممثل. ما غنقولوش ممثله هي اكتوز، غنقولوا اكتريس. فاكتور اللي كنقولوا حنا بالعربيه الفاكتور، السيد اللي كيجيب لنا لي لتر. ساعي البريد بالعربيه. هاد فاكتور كاينه اون فاكتريس، ما كنقولوش فاكتوز. سي بون.
يعني هنايا خاصنا نشوفوا هي ما كايناش قاعده ولكن خاصنا نعرفوا بان كاينه دو كاتيجوري ديال اوس و غيس. نتعرفوا على كلمات وحدين اخرين. ان travailleur شنو غنقولوا هنا؟ ان travailleur غنقولوا travaillatrice ولا travailleuse ولا travailleuse. نقولوا هنايا une travailleuse. هنايا بلا ولا سي بون غندير لها بحال هكا travailleuse. un joueur لاعب غنقولوا فيها joueur joutrice. لا غنقولوا une joueuse. un directeur مدير. غنقولوا هنايا اشنو غنقولوا؟ ديريكتور. فكروا معايا يعني ماشي انا نبقى انا نجاوب نتوما كتشوفوا في الاجوبه. يعني الا كندير في التمارين بحال هكا يعني نتوما تفكروا تخدموا عقلكم شي شويه. بون ديريكتور هنايا غادي نديرو ديريكتريس ماشي ديريكتوز. خطا. يعني هنا اغلبيه خاصهم يتحفظوا هاد ديريكتريس خاصنا نحفظوهم. هاد لي نو نميزو هادوك اللي فيهم اوز ونميزو هادوك اللي فيهم غيس. ان اكتور اون actrice. un coiffeur une coiffeuse. ماشي coiffeuse اللي كنقولوا لها coiffeuse انا حدانا. لا coiffeuse هي دابا بحال هي الكوافوره اللي كنقولها حنا بالعربيه. كوافوره هي coiffeuse en français. Donc un travailleur, une travailleuse, un joueur, une joueuse, un directeur, une directrice, un acteur, une actrice, un coiffeur, une coiffeuse. هنا كاينين d'autres exercices غادي نحطهم في صندوق الوصف ولكن هاد المره sans correction. غادي ديروهم وديك الساعه في لي كومونتير غادي نبقى اللي دار التمرين يعطيه ليا ونديرو التصحيح باش ما نبقاش الا حطيت ليكزارسيس فكرت مع راسي الا حطيت ليكزارسيس كوريجي يعني ما نتوما يعني ما ديريش ان ايفور باش تفهموا اكثر. يعني بلي زيكزارسيس باش كنفهموا اكثر. هذا الدرس ديال الاورتوغراف هو سهل يعني ما محتاج واحد الفهم كبير. يعني هاد اي اسم مذكر هو ماسكولين يعني ماسكولين كينتهي ب او يو ار وبغينا نرجعوه للفيمينا غادي نديرو يا اما او يو اس او يا اما غيس. هو غالبا ملي كيكون ديجا فيه هذاك تي بحال دابا اكتور غالبا كتكون هذيك كنديرو غيس. بحال دابا اكتور كديرو اكتريس. ديريكتور ديريكتريس. كوندكتور كوندكتريس. ديما الا كانت هذيك تور هنا غتميزو. كاين شي كلمات اللي فيهم ديكتور اوتوماتيكمون كتقولوا تريس غيس في الاخر. الاخرين بحال دابا ترافايور ما كاينش ان تي هنايا. جوور ما كاينش تي. كوافور ما كاينش تي. دونك اوتوماتيكمون درنا اوز. بون كما قلت انا هذا الدرس سهل بزاف. ما محتاج بزاف ديال الفهم ولا الشرح. يعني باينين. يعني الا ما فهمتوش شي حاجه اون سي جامي ما فهمتوش شي حاجه خليو ليا في لي كومونتير وغنخلي لكم ان شاء الله التمرين في صندوق الوصف ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا والله يعاونكم. سلامه.